في هاد لابارتي هادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا لي زونطري لوجيك او بيان نيميريك. تري بيان. دونك على بركه الله، اول حاجه خصني نشوف لي بور اللي غادي نخدم عليهم. عندي لي بور من ال اي 1 جيسكا ال اي 4. دونك غادي نافيكتي ال اي 1 البوطون بوسوار اري، و ال اي 2 بوطون بوسوار مارش، حيت غادي نخدم بالتروا فيل. التروا فيل غير كنخدم بلي 3 بوطون بوسوار. تري بيان. دونك لي دو غادي نافيكتيهم لهاد لي زانتيريكتور، حنا غادي نهضروا عليهم باذن الله. دونك ال1 بوطون بوسوار اري، 2 بوطون بوسوار مارش بور لو سونس 1، غادي نخدمو غير في لو سونس 1. تري بيان. دونك اي 3 و اي 4 غادي نافيكتيهم لاياش ال اي ا اي ال اي بي. دونك ال اي ا هي ال اي 3 و ال اي بي هي ال اي 4. دونك هاد لي دو زانتيريكتور غادي يعطيوني واحد كما كنقولوا دي كومبينيزون. دونك انا شحال عندي من زونطري؟ عندي دو زونطري، عندي جوج ديال لي زونطري. دونك شحال عندي من كومبينيزون؟ دونك 2 بويسونس 2 ايت ايكال 4 كومبينيزون. دونك هاد لي 4 كومبينيزون هما اللي غادي نخدموا عليهم، وغادي يعطيونا واحد الفارياسيون دو فيتاس. دونك كما كنشوفوا عندنا ال اي ا هي 3، ال اي بي هي 4. دونك فاش يكونوا لي دو زيرو كنخدم بلا فيتاس كونسين. لا فيتاس كونسين هي لا فيتاس دي زونطري لوجيك او بيان لو بوتونسيومتر. دونك غادي نخدم بلا فيتاس فاش يكونوا لي دو اوفر. تري بيان. فاش غادي نخدم؟ غادي ندوز لا دوزيام كومبينيزون هي ال اي ا اللي هي 3 نعطيها ل 1. دونك غادي نفيرمي 3 وال4 غادي نخليه اوفر. دونك غادي نخدم بلا فيتاس بريسيليكسيوني 2. ابخي غادي نخدم بلا تروازيام كومبينيزون اللي فيها 0 1. دونك 0 3 وال1 اللي فيرمي في ال4 غادي نخدم لا فيتاس بريسيليكسيوني 3. وفاش يكونوا 1 1 لي دو فيرمي غادي نخدم لا فيتاس بريسيليكسيوني 4. تري بيان. دونك اول حاجه غادي نمشي ليها هما غادي نمشي لا كونفيغوراسيون ديال هاد لي فيتاس بريسيليكسيوني. دونك عندي لا فيتاس بريسيليكسيوني غنحاول نفاريها نطلعها باغ اكزومبل 12 هرتز. تري بيان. فيتاس 3 غنطلعها ل 27 هرتز، والكارت نخليها 50 هرتز. تري بيان. دونك حتى لهنا دخلت غير لي فالور ديال لي فيتاس بري سيليكسيوني. ابخي غادي نخدم هنا ب 3 فيل. دونك لي 3 فيل هما لي بوطون بوسوار. دونك بوطون بوسوار اري، بوطون بوسوار مارش. دونك لو تخوازيام ما عنديش فين نزيدو هنايا. غادي نمشي فونكسيون تي سي سي ا سي تي. غادي نشونجي دو سي باغ 3 سي اونتري بور فاليدي. تري بيان. ابخي غادي نمشي الار اس. ار اس ما عنديش، دونك غادي نعطيوها نو. ابخي غادي نمشي للبي اس 2. دونك فونكسيون البي اس 2 باش غادي نعطي ال اي ا هي 3 و ال اي بي هي 4. تري بيان. دونك بي اس 2 عندي ال اي ا، دونك غادي نافيكتيها لاياش ل 3. 3. تري بيان. ال اي 4 ال اي بي غادي نعطيوها ل 4. تري بيان. دونك في هذه الحاله هذه حنا درنا لا كونفيغوراسيون نتاعنا ديال الفارياتور دو سيب. غادي نخليوها في لا فريكونس. نديرو لاليمونطاسيون نتاعنا بالنسبه لانالوجيك 0. عندنا لاليمونطاسيون ديال البيبيتر. تري بيان. دونك في هذه الحاله هذه غادي نخدم بلا كونسين وغادي نشوف. دونك 3 فيل لي زونطري لوجيك نيميريك عندي في 3 وفي 4 بليس لا كونسين. دونك دابا غادي نبقى نفاريي لا فيتاس تاعنا. دونك عندي بوطون بوسوار مارش بالنسبه لو سونس 1، عندي غادي نخدم غير في سونس 1. دونك غادي نشوف هاد لي كومبينيزون غادي ندوز عليهم كاملين. دونك انا فاش يكون عندي ال اي ا اي بي اللي هي 3 اي 4 في الزيرو، دونك بجوج بيهم اوفر باش غادي نخدم بلا كونسين. لا كونسين حطيتها ب 1.8. دونك فاش نبرك على البوطون بوسوار مارش، هانتوما كما كتشوفوا عندي 17.5 كنفاريي باش بلا كونسين. دونك فاش يكونوا بجوج بيهم لي دو زيرو بجوج بيهم اوفر. تري بيان. فاش غادي ندوز للدوزيام كومبينيزون اللي عندي فيها 1 0. دونك 3 فيها 1 اللي هي فيرمي، و 4 فيها 0. دونك ال 1 ال 4 3 غادي فيها ال 1. دونك غادي نفيرمي الانتريبتور نيميرو 3. دونك فاش دزنا للدوز راحنا ديجا درنا لا بريسيليكسيون ديال لا فيتاس 2. تري بيان. دونك احنا شفنا لا فيتاس 2 طلعت لينا. دونك كيتاليمينا هذيك الساعه هاد لا يعني ما نبقاوش خدام بلا كونسين.
ندوزو للتخوازيام كومبينيزون اللي عندي فيها 0 و 1. دونك خصني نحل هذا ونسد الكاتخيام. دونك الكاتخيام عندي فيها 27 كما كنشوفوا عندنا 27 هرتز. دونك ديما لا كونسين الي اليميني. دونك كنخدم ديما بهاد لي جوج ديال لي بوطون بوسوار. دونك انا في هاد الحاله الثالثه. دونك الحاله الرابعه ليطاب 4 عندي فيها 1 باش غادي نخدم بلان فيتاس وهي طلعت لي 50 هرتز. وفي هاد الحاله هادي غادي نكونوا دزنا في جميع لي زيتاب ديال هاد الربعه هادو ديال هاد لي كومبينيزون. دونك كنبقى نخدم بواحد لي فيتاس بري سيليكسيوني او بيان لي فيتاس لوجيك. حتى لهنا سالات لا سيميلاسيون ديال لي فيتاس لوجيك او بيان نيميريك.